شنو اقدر استثمر ب100,000؟ احد الشباب اقترح لي فكرة شلون ابدي استثمر بمبلغ معين، وهذا الفيديو حبدي وياكم شنو اقدر استثمر ب100,000. يعني خلينا واقعيين، 100,000 تقريبا تساوي 75 دولار، يعني تليفون ما تجيب لك. بس انا مؤمن تقدر تبدي بمبالغ بسيطة وتسويها عادة. وعندك طريقتين: الطريقة الأولى أن تستثمر بنفسك، مثلا تشتري كتاب الأب الغني والأب الفقير، كتاب خرافي راح يغير عقلك حرفيا، أو تدخل كورس بمجال أنت تحبه وراح يضيف لك ويزيد قيمتك. وعلى قولة عمو وارن، أحسن استثمار ممكن تسويه هو الاستثمار بنفسك. وإذا بعدك معند وتريد استثمار يرجع عليك بفوائد مادية، فالخيار الثاني هو سوق العراق للأوراق المالية. سوق الأسهم تقدر تبدي به حرفيا ب5000، تقدر ب100,000 تشتري 8300 سهم من آسيا سيل، أو من بيبسي تقدر تشتري 22,000 سهم، أو من مصرف المنصور تقدر تشتري 48,000 سهم، واكو هواي شركات بعد. وأنا تجربتي الشخصية، استثمرت بآسيا سيل 150,000 واستلمت أرباحها بهذا الفيديو مثل ما تشوفون. يعني أعتقد قدرت أحل مشكلتكم ولو هو المبلغ قليل كلش. شنو رأيكم بهاي السلسلة؟ وشو تريدون المبلغ الجاي نسولف بيه؟